ارتفاع الاسعار، قدمت استجواب عشان ارتفاع الاسعار وتناقش في قلب المجلس، وفوجئت بنواب الدقهليه يعني شوف بيقلسهم كأن بيقول لك ما فيش فقراء في محافظه الدقهليه. كلنا كويسين وكل الناس حالتها مش عارف ايه. تقصد احنا بنعمل على اساس الحزب الوطني ولا نواب الحزب الوطني؟ نواب الحزب الوطني في الدقهليه. يعني انا بتكلم على اساس هم يساعدونا. نحاول نرفع الاجور، نزود الدعم، نحاول نحل مشكله الناس. يمكن دوائرهم في غنى يعني عن مفيش ده. شوف في مصر انتوا في الفلاحين ممكن يكون احنا نفسنا كنواب ازمه ارتفاع الاسعار بتاثر علينا، ما بالك اللي ما عندوش شغل ومالوش مرتب ثابت ومالوش الكلام ده. يعني هو لو قاعد في قريه زينا هيحس بالناس فعلا. النائب ده لو قاعد مش مجرد ما ينجح يروح يقعد في القاهره يجيب له شقه في القاهره ويقعد فيها والكلام ده، لو قاعد زينا هيحس بمشاكل الناس. الحمد لله يعني. وناقشنا قضايا، يعني قضايا حساسه. يعني كان في مثلا اخصائيات التمريض دول كانوا معتصمين في كليه التمريض، كان في عايزين ينقلوهم نقل تعسفي. طريقه كلامهم ما عجبتش رئيس الجامعه ولا العميده ولا الكلام ده، قال لك يمشوا كلهم بدون اي سبب وانتداب اجباري غصب عنه. الحمد لله عملنا البيان العاجل وتناقش في لجنه التعليم والبحث العلمي، ونجحنا ان احنا جبنا 75% من المطالب بتاعته. كويس. مره ثانيه كان فيه التلوث الشابه كانت جايه ملوثه لونها بني او لونها مش عارف ايه، وتوزعت على جميع المحطات الميه، محطات التحليه. لما عملنا البيان في الدقهليه بس دي ولا كانت دي كانت في الدقهليه. اكتشفت، ولما عرفت قدمت البيان العاجل اعترفوا ان فيه، وقال لك سحبنا الكميه اللي موجوده بالكامل، والحمد لله. كانت ملوثه يعني مره الشابه احنا عارفين القمح ومره الميه. استنى بقى، الشابه لونها ابيض. كان لونها بني مايل للاحمر، وفي لون ثاني مخضر، حاجات غريبه كده. والحمد لله نجحنا انها تسحب. قبل كده التلوث اللي كان حصل، وقال لك ان في حصل حالات تسمم في بلجاي وحاجات زي كده. قدمنا طلبات احاطه وقدمنا استجواب، لان احنا اكتشفنا ان فيه مصرف، ده مصيبه، مصرف عمر بيك ده قبل محطه 100 خميس ب 15 كيلو بيضخ مباشره. انت تحس ان نهر، يعني حجم المصرف ده هقول لك مساحته قد ايه؟ زي الترعه اللي هي الترعه الشرقاويه اللي هي بتمر من قدام المنصوره دي. حجمه كبير جدا. فبضخ حوالي 600,000 متر مكعب في اليوم في ال 24 ساعه. مصرف ضخ مباشر، مكان بيضخ مباشر في قلب نهر النيل. ومحمل ايه؟ صرف زراعي. الصرف الزراعي دي فيه مبيدات وكيماويات. تمام. صرف صناعي، مصانع الكتان والالوان والكلام ده بتترمى في قلبه. غير الصرف الصحي، الحاجات اللي نازله من البيوت والفضلات والحاجات دي كلها، كل ده بالضخ ينزل في نهر النيل قبل محطه التحليه الرئيسيه ب 15 كيلو. دي مصيبه. طيب ده بقوا يجوا، ده فيه ورق جالنا وجوابات. ايه الاجراء اللي انتوا خدتوه بقى؟ انا عملت، شوف قدمت استجواب. وحذفوا، كان الاستجواب هيتناقش، حذفوا من الحاجات الخاصه بتلوث النيل. قال لك نخففها شويه. ما هي مصيبه، هيناقش وهيعالجوا ازاي؟ ده عايز المصرف ده يتنقل يترمى في ناحيه ثانيه خالص. ما يجيش على نهر النيل نهائي. يعني قال لك هيكلف 80 مليون، سمعنا ان وزير الاسكان قال لك هعمله على حساب الوزاره، وبعدين الموضوع نام ثاني. ولا يعني احنا كنا بنناشد ايام المجلس بنقول لك عايزين كوب مياه نظيفه. انت بقى ساعتك بقى عايز تدخل المجلس عشان تكمل المشوار ده. طبعا. يعني احنا عاوزين نعرف يعني الا يكفي. احنا عايزين ندخل المجلس، احنا عايزين نغير الوضع نهائي. احنا كمصريين عايزين الحريه. سعاده النائب، عايزين الحريه للشعب المصري. سعاده النائب، الا يكفي 5 سنوات مضت كنت تستطيع ان يعني تنفذ البرنامج الانتخابي بتاعك؟ بالنسبه يعني هقول لك على حاجه، انا كنت بتمنى ان حد ينزل ويكون احسن مننا ونجري وراه ونساعده ونأيده. لكن معظم اللي مترشح حزب وطني. الحزب الوطني هو اللي وصلنا للحاله اللي احنا فيها. انا فكرت ان انا ما انزلش زي ما انت بتقول 5 سنين وكفايه ونفتح المجال لحد تاني. تمام. لكن فوجئت حتى الناس اللي موجوده هنا واللي هنا واللي هنا، مش هذكر اسماء، فوجئت كلهم بينضموا للحزب الوطني عشان ينزلوا حزب وطني. هي البلد ناقصه. الحزب الوطني هو اللي وصلنا اللي احنا فيه. الفساد اللي في جميع القطاعات اللي موجوده سببه الحزب الوطني، ولا يمكن اللي افسد فيها يصلحها تاني ابدا. لازم الوضع يتغير. وفي حاجه ثانيه، عارف لو غيروا
هنقعد مش هنروح، شو هنقعد في بيوتنا، مش هنترشح بالانتخابات. يعني مش هنقعد، لا هنساعدهم، ومش عايزين انتخابات ومش عايزين مجلس الشعب، بس يصلحهم. يبقى في دستور يعدل بين المصريين وبعض. ما يبقاش الدستور بيتعمل عشان مجموعه رجال الاعمال. احنا الحاله اللي احنا فيها دلوقتي، اللي الشعب المصري فيها، اسوأ 1000 مره من اللي كانت قبل ثوره 52. يعني الوضع جاهز دلوقتي ان الوضع يتغير، وهم مش في دماغهم، هم عايزين يدمروا البلد قبل ما يمشوا، بحيث لو مشوا ما عادش حد يقدر يصلحها. بس انتم متهمين انكم تقدمون الخدمات لمن هو على شاكلتكم، للاخوان المسلمين. لا، الناس جايز. مش هقول لك على حاجه، انا عايز الناس اللي اتعاملت معانا هم اللي يردوا على السؤال ده. ده احنا كان فيه ناس من الاخوان المسلمين اتظلموا بسبب الموضوع ده، عشان هم الاخوان المسلمين، رغم ان هو مواطن له جميع الحقوق. يعني هو مواطن له جميع الحقوق، مواطن مصري من حقه جميع الحقوق، بمعنى يعني هقول لك على حاجه. اتفضل. اي مواطن مجرد من نائب نجح بقى عضو في مجلس الشعب يخدم ايا كان. تمام. يعني بتوع حزب الوطن بقى يجوا هنا، والحمد لله بقينا نجري ونسعى. يعني بقى هو يستغرب، يعني جايز اكتر من الاخوان المسلمين. يعني فاهم ازاي؟ لا يعني زي ما يكون عشان نعرفه يعني احنا بنعمل ايه. يعني بتوع الحزب الوطني بقى يجوا هنا، بقينا نجري ونسعى ونخدمهم، ما فرقناش بين اي حد. تمام. بس ظلمنا. لا، ظلمنا الاخوان المسلمين شويه. ازاي بقى؟ قعدنا السنتين الاولانيين. وحتى هم بنفسهم كانوا بيبعدوا، ما يرضوش يطلبوا حاجه لنفسهم، يقول لك عشان ما يقولوش لا ده بيعملوا لنفسهم بس، هم نفسهم اللي بيبعدوا، رغم ان هو محتاج الحاجه. عايز يتنقل، عايز يعمل، يقول لك مش هروح عشان ما يقولوش ده بيعملوا الاخوان المسلمين. سعادتك يعني، لكن الحمد لله ده عندك سنويا بيجي وظائف لحضرتك، عندك سنويا بيجي رحلات حج. سعادتك انتم متهمون لا تعطون او لا تقدمون هذه الخدمات. هوصل لك بحته الاول الوظائف وبعدين نخش على تاشيرات الحج. الوظائف احنا ما خدناش زي الوطن. يعني دول جم قال لك للوطني 5 وظائف في جميع المصالح الحكوميه. لا، احنا ما خدناهمش. الوظائف اللي احنا خدناها الحمد لله وصلت للناس العاديين. وصلت يعني الاقارب، ناس من البلد. لا الوظائف اللي جت اتوزعت على ابناء الدايره. ابناء الدايره وما اعرفش هم مين. ازاي؟ بمعنى الاصح. ازاي يعني؟ يعني في ناس من اللي اتعينت دلوقتي هو اللي قابلني يقول انك انت عينتني. يعني مره واحد مقدم لي طلب للصرف المغطى. انا موجود في مكان في شركه الكهرباء، لقيته بيقول لك انا عايز واحد كذا. شلت الورقه وقمت مقدمها في شركه الكهرباء. يعني جاي اقول للراجل مش مصدقني، فقرا بيضحك عليا. بقول له انت جالك وظيفه في كذا. رغم ان في ناس قدمت لي، ورحت قدمت في الكهرباء يقول لك مش عايزين الوقت، رحت قدمت في شركه الميه يقول لك مش عايزين الوقت، فجاه الاقي في وقت تاني وواحد تاني مقدم لي طلب، الاقيه بيقول لك انا عايز كذا، اقول له خدها. ما كناش بنفرق. يعني الموضوع الوظائف يعني الوظائف كانت تعبنا احنا. الوظائف انت تجيلك 10 بتقديم الطلب وعندك 10000 واحد مثلا. فانت لما تعين 10، ال 10000 كان بيتمنوا هم اللي يتوظفوا. فاحنا كان نفسنا نوظف ال 10000 بس مش في ايدنا. لكن ما بقناش نعين نوظف مين وما نوظفش مين. امال بتمشي ازاي ساعه النائب؟ هو حظه. يعني ايه حظه؟ يعني ممكن ده جاي مقدم والوظيفه ديت هو عايزها بقوم مقدمها له. يعني هو بيحدد لنفسه يعني وظيفه. يعني اقول لك على حاجه، انا جالي طلبات دلوقتي ورحت قدمت للوظيفه دلوقتي. فقال لك لا مفيش. تمام. خلاص. فجاه في شركه الميه او هنا يقول لك انا عايز فن كهرباء او عايز كذا. ادور في الشنطه الاقي دي موجوده اقوم مقدم. يعني فاهم ازاي؟ مش مقصوده مين مع مين او ليه. وبدليل هتيجي تبص هتلاقي في كذا بلد، وهتلاقي ولا لنا بهم اي علاقه. اذا في تاشيرات الحج بقى خدمتوا الاخوان؟ بالنسبه لتاشيرات الحج، من اول يوم سمعت ان في تاشيرات جايه للنواب. من اول يوم. قلنا ده مش حقنا. انا خدت يعني دول جولي بصفتي نائب للشعب. والشعب اللي انتخبني. تمام. يبقى التاشيرات ديت ملك للشعب.